للجنازات الفردية ذكر في غزة، فهنا تفتح الأرض قبورها للجماعات. تتسارع الخطى في موكب متواصل لإكرام مئات الشهداء بالدفن. منهم من سيذكر بشاهدة على قبره، وكثير منهم بلا أسماء. في أشلاء احنا مش عارفين هنا قطع لحم، احنا بنلمها بيجينا بالأكياس وبندفنهم، لكن ما بنعرف مين هم، ايش اسمائهم، مين هم. فكل شهيد بيجي عندنا هنا في المقبرة هذه بتسجل اسمه. لم تعد مقابر غزة تستوعب الكم الهائل من الجثامين. كثير من الضحايا دفنوا حيث قضوا، وعشرات منهم تشاركوا في قبر واحد. لا يمكن السيطرة على عملية الدفن في مكان معين، فلذلك بتم الحفر بشكل عشوائي في عدة أماكن حوالين البيوت، حوالين المنازل، وبتبرع من أصحاب الأراضي. يلا يا شباب، بسم الله. إن أكرم كثير من الشهداء بجنازة وقبر، فأكثر منهم لا يزالون عالقين تحت الأنقاض، وآخرون لم تستوعبهم ثلاجات الموتى في المستشفيات. هذه ثلاجات الايس كريم، ثلاجات ايس كريم نظفنا الموتى. جثث هائله مقدسه داخل هذه الثلاجات. هنا جثث لم يتم التعرف عليها من اليوم الاول للحرب، من بشاعه المنظر لم يتم التعرف على هذه الجثث، جثث مجهوله. تواجه غزة وحدها أزمة خطرة لتكدس الجثامين، مع عدم تمكن منظمات دولية من الحصول على موافقات إسرائيلية بتنسيق دفن آمن.